المشروع في ليلة القدر كالمشروع في ليالي رمضان. طيب. إلا أن ليلة القدر يحرص على قيامها. نعم. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، فيحرص المسلم على قيامها أكثر من حرصه على قيام بقية ليالي رمضان، وإن كان المطلوب قيام رمضان. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فالمسلم يجمع بين القيامين، قيام رمضان وقيام ليلة القدر زيادة خير له. والمشروع أيضا في هذه الليلة الإكثار من الدعاء، لأنها يستجاب فيها الدعاء، فيكثر المسلم من الدعاء في الليلة التي ترجى فيها ليلة القدر. قالت عائشة: يا رسول الله، إن صادفت ليلة القدر ماذا أقول؟ قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. فيكثر الإنسان من الدعاء، ومن هذا الدعاء خاصة يكثر الإنسان من الدعاء عموما، ومن هذا الدعاء الذي أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين عائشة، وهو وصية لغيرها من الأمة. فهي ليلة قيام وليلة دعاء وليلة عبادة. ليلة القدر خير من 1000 شهر. العمل في هذه الليلة خير من العمل في 1000 شهر، وهذا فضل عظيم لمن وفقه الله عز وجل.